كثير منكم عم يسالني شو ال makeup routine تبعي. اول شيء رح نبلش بال concealer، هيك V shape. كيف بتعمليها V shape؟ لانه هيك you put it on all your. هلا لل foundation، بما اني bronzée عم بستعمل ال white belle. لقد ما فيك بتزيدي تبيني كده نهار هلا مع رطوبة وهيك. لانه هلا في كثير اعراس يعني بالاخر عم بيقشط ال makeup. Exactly. Very nice. هيك بتحسيها ما إيه إيه إيه. بعدين في ال contouring. لانه انا بحس اوقات انه منخاري عريض. ايه، بتحطي له ال contouring وهون لل cheek bone. Wow، صغير منخاري؟ Yes. Now we have to blend. All you have to do upward. كثير حلو. Okay، حلو يكون في فرق بين الرقبة وال Okay. Okay، دارينا eye shadow. والله حلو. Very nice. Lip art. ايه بموت انا، I love red I lipstick. like it. So this is the summer 2017 look. If you wanna be my lover.